ورحمة الله تعالى وبركاته. البنات لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وما ناقصكم خير ان شاء الله. يوم جديد وفيديو جديد كما العاده على القناه. نتمنى لا فيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال البنات. نتمنى ان لا فيديو ديال اليوم اللي هو من التقديم ديال الولد ديالي ينال الاعجاب ديالكم. المهم انا دخلت من الخدمه قال لي ماما انا راه غادي ندير لكم العشاء. قلت له علاش لا، دير لنا العشاء ولكن بشرط راني غنصور معاك لا فيديو وغنسيو انا وياك باش انك تهضر شويه بالعربيه. الا قدر الا ما قدرش غادي نساعدو. ايوا ندوزو نشوفوا الاقتراح اللي باغي يدير لنا سي طه الشيف ديالنا. المهم pour la recette d'aujourd'hui, il nous faudra des saucisses, des frites, des tomates en rondelles, il nous en faudra 3 ou 4. Aussi des oignons en rondelles, il nous en faudra 3 ou 4 aussi. Il nous faudra كمون. Je ne me rappelle plus du nom ni en français ni en arabe. Et il nous faudra du poivre et du sel. Donc on va commencer tout de suite. Il faudra prendre les tomates, il faudra les mettre dans une poêle. On se retrouve en cuisson. Nous voilà en cuisson. Tout d'abord, j'ai mis une poêle pour les frites et une poêle pour les tomates et les oignons. Il faudra qu'on allume le gaz. Il faut mettre l'huile imbibée un peu partout. Voilà. Puis après, on met les oignons avant les tomates pour donner le goût des oignons aux tomates. دابا غادي نديرو البصله ديالنا هي الاولى باش شويه تنزل وعاد نزيدو عليها مطيشه. Bien sûr, il faudra mettre à petit feu, voilà, à un feu moyen. Pendant la cuisson, il faudra tout mélanger et mettre du sel. Voilà. غادي نزيدو البصله ديالنا الملحه ونزيدو لها et rajouter du poivre. الابزار الاسود ودابا غادي نشعلو لابوال الثانيه. Il faudra allumer la deuxième poêle pour chauffer l'huile. Chauffer l'huile pour les frites. Et dès que c'est chaud, il faudra mettre les frites. دابا البنات غادي نخليو البصله ديالنا حتى تهبط وغادي نزيدو عليها لي طوماط اللي غادي يدير وغادي نديرو الفريت ديالنا غادي يطيب. ولي سوسيس شكي دير لنا ليهم على بوال ولا شنو une autre manière? Oui, une autre manière. Les saucisses, on va mettre du sel et du poivre et on va les faire cuire dans un barbecue. D'accord. Je pourrais leur traduire s'il te plaît. السوسيس ديالنا راه ما غاديش يديرو في لابوال ولكن غادي يديرو في الباربيكيو غادي يشوي. وطريقه التقديم وداكشي انت اللي غديرو ولا انا؟ Non, c'est moi. داكور. وطريقه التقديم حتى هي راه غتكون من الشيف طه.
نزيدو شويه في البوطه، راني فيا الجوع. Une fois que les oignons sont bien dorés, il faudra rajouter les tomates. Et d'ailleurs, les frites, je les ai déjà mis à frire. Voilà. Voilà. ودابا هاد البنات راه زاد لنا مطيشه على البصله ديالنا من بعد ما انها طاحت، كنقولوا طابت لينا شويه، كنزيدو مطيشه باش طيب. المهم الهدف البنات من هاد لا فيديو علاش لا قلت انا من اقترح عليا انها يطيب لي العشاء، قلت علاش لا ما نصوروش معاكم، وهذا فيديو تحفيزي للوليدات باش يكون عندهم داك الروح ديال يساعدوا لي مامون ديالهم. المهم نتمنى انا هاد لا فيديو يكون مفيد للوليدات، ويكونوا حتى هما تجيهم داك لو كوراج ويدخلوا معاكم الكوزينه. وانا كنتمنى من الامهات ما يحرموش وليداتهم. انا والله العلي العظيم الا جايه عياله من الخدمه باغا ناكل غدريه وعندي عشاتي وقال لي بغيت نطيب لك العشاء، قلت له ماشي مشكل وعطيته الخاطر. غادي تعلموا وليداتكم من دابا، علاش لا كيوقع انهم كيمشيو يقراو في جامعات بعاد او في مدارس بعادين على الدار ديالهم، وكيضطروا انهم غيسكنوا بوحدهم. المهم كوميم انك كتكوني عاطيهم واحد ليدي دافونس على الكوزينه، هما يبقى هو ما يقدرش ياكل داكشي ديال الزنقه، وغادي يطيب ماكلته بيديه وانتيا غتكوني مهنيه عليه. هذه هي الغايه من هاد لا فيديو. يا بالطاهر دابا فاش تمشي للجامعه tu vas cuisiner. Oui, bien sûr. Tu la cuisine ديالك بوحدك. Bien sûr. الفريت ديالنا البنات راه كيطيب. Voilà. والصوصيص ديالك درتيه في الباربيكيو، غادي نوريوه لهم حتى هو. ودابا البنات ها هو درنا السوسيس ديالو كيتشوى، وزدت له انا داك الحار حداه. ياك طه شنو درتي هنايا؟ J'ai mis un piment parce que mon père et ma mère adorent le piment. Et j'ai mis les saucisses dans ce cas-là pour que l'intérieur cuise. Il faut aussi piquer un petit peu pour que ça cuise très très bien. المهم قالكم خصكم تقطعوا ان كيردون وديروا تقوا في داك لي سوسيسا باش كيطيبوا مزيان. Et aussi un petit conseil, quand vous avez fini de cuire les tomates et les oignons, le jus qui reste, mettez-le sur les saucissons à la fin de la cuisson. ودابا قالكم بان هذاك اللي كيبقى لنا ديك المريقه اللي كتبقى لنا من البصله ومطيشه كنغوزيو بها لي سوسيسون ديالنا. المهم ما تمشيو فين حتى الشكل النهائي، ونشوفوا كي غادي يقدم لنا الاقتراح ديال اليوم والعشيوه ديال اليوم. ما تمشيو فين.
ودابا هذا هو الاقتراح ديال اليوم بعد ما وجد وقدموا لنا على هذا الشكل. نتمنى لا فيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش اختكم بلي لايك والتعاليق ديالكم زوينين. وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر. غنخليه هو غادي يقول لكم شنو زاد لكم في الاقتراح. Voici la phase finale des saucisses frites. J'ai rajouté de la mâche et des radis, des olives et un olive noire et un piment pour faire décoration. Et bah voilà. وبسلامه عليكم حتى الفيديو اخر مع سي طه ياك. Oui. Et j'espère vous retrouver dans une nouvelle vidéo. À السلام plus. عليكم. À plus.